يعني خلي اسالك سؤال بوضوح. تفضل. انت ممكن شخص ينسيك شخص؟ لا ما. وخلي ازيدك من الشعر بيت، بس هذا الكلام ما ينطبق على سيد هذا. احيانا الشخص نفسه ما يعوض مكانه. احيانا الشخص نفسه اذا رجع ما يعوض مكانه، ومكانك انت ما تعوضه، فيلم تمثال. فمرات الشخص اذا يعوفك ويرجع بوقت اخر ما يعوض مكانه. فما بالك اذا جاء شخص ممكن يجي احسن، ممكن يجي اوت، بس نفس الشخص مستحيل. الاشخاص لقطة الصورة يعني ما يتكررون.